واش وصلتكم نتوما نفس الاشاعه؟ كاينه واحد الاشاعة كدور في دار باها كدور. شوفوا انا سبقتها لكم اشاعه، شو تلصقوها فيا، انا قلتها ما قلت والو، انا اكرر فقط. كل دي اشاعات وكلام ملهوش عندك اثبات، كل دي اشاعات. صوتي مضروب. Anyway، الاشاعة تقول ان هناك دولة عظمى، ايه شكون الله اعلم، غدير الوساطة صلح بين المغرب والجزائر. سمعتوني؟ صلح، الصلح خير وبنتصالح، ده الصلح خير، الصلح خير. قلت لكم صوتي مضروب. المغرب حط الشرط، الشرط الوحيد هو ان الصحراء المغربية حتى واحد ما يقرب ليها، اللي قرب يرأف. دابا عمي مجيد عنده جوج احتمالات فقط لا غير، يا اما يقاطع الراس ويهبط النيف ويقول الله يبارك في عمر سيدي والصحراء مغربية، والاعلان على انتهاء البطوشيين، وديك الساعة يكون اليوم الوطني لطقطقه الراس وداك الشيء اللي بغينا. الاحتمال الثاني، ما نطاطيش اختي، لن اطأطئ الراس، النيف يا خو، وديك الساعة غيتسمى داعم للكباب. شفتوا جوج احتمالات، كاينش ثالث. اويلي بلاتي، كنت على شوية نقول لكم bye bye. شفتوا اللقاء ديال سي القجع في واحد المقابلة كانوا جبدوا ليه الجزائر وكاس افريقيا، واش هما welcome زعما في Morocco؟ ايوا باش جاوبهم السي القجع، of course، of course welcome، more than welcome، عندنا علاقات طيبه، عندنا بزاف د العوائل في المغرب، وبصح سيدنا ديما كيرحب بهم، الله يبارك في عمر سيدي. وانتم اش كنتو كتساينوا؟ يقول لا، مع الصحافة باش العالم الاخر الموازي يضرب بينا الطر. اوهوي، never ever. المغرب ابو الدبلوماسيه، السي القجع كيمثل دولة وماشي غير اي دولة، donc of course مرحبا بكم. غير ما تنساوش كما العادة انعاشين اقاريضن الحبة بالعملة الصعبه، الدولار ولا الاورو، هادو اللي غيدخلوا transport، ticket، l'hôtel، المساريه، الماكله، كلش كلش حبه. شكرا مسبقا ومرحبا بالمنتخب الجزائري في اوتيل دوليس اللي ديما كنهبط ليه. غير حتى واحد ما ياخذش غرفة رقم 106 محجوزة لشي واحد سميتو نينو نانو نوني، بقيت عاقلة عليه. Anyway، انا غنساينكم في سلا مع ولاد مدينتي سلاويين، ارضى عليهم سلا كامله. دابا قولوا لي، عمي مجيدو يطاطي ولا طر المطاطي؟ Peace.